السلام عليكم. في لا فيديو هذه راح نديرو لو كونت روندو كريتيك. لو كونت روندو كريتيك سي كوا؟ سي لو كونت روندو اوبجيكتيف ونزيدولو لا بارتي كريتيك. تسمى الخدمه هذه راح تنفع لي سيونتيفيك وتنفع تاني لي ليتيرير، لتر فيلو ولا لتر لونغ. الوغ لو كونت روندو كريتيك يروحوا له بزاف لي زيلاف يديروه في الباك، بصح وشيه ما يعرفوش يديروه. بهذه الخدمه رايحين نعلموهم كيفاه يديروه. تبدا ديما دون سو تكست. Bien sûr, راح نخدموا le texte historique. Dans ce texte historique composé de 4 paragraphes, هنا حطيت 4 paragraphes, ça dépend, قادر يكون 3 paragraphes, قادر يكون 5. intitulé وتحط عنوان النص. رد بالك دي فوا لو تكست تاعك ما عندوش عنوان، دونك واش دير؟ تكتب non intitulé. وليو تكتب intitulé معناها معنون، تكتب non intitulé معناها بدون عنوان. ومن بعد وراها تحط اكري بار وتشوف اسم الكاتب. دي فوا ما عندكش اسم الكاتب، ابا ما تحطهاش خلاص هذه، وصوتي طول تيغي دو وتحط مصدر النص، يعني عنوان الكتاب او المجله او الجريده الماخوذ منها النص. وهذه وين تلقاها في اخر النص، في الاخر خلا تاع النص اي عندك المصدر. édité par هنا سي لا ميزون ديديسيون، اسم دار النشر. مثلا عندنا سناد ولا انال، اون جينيرال يعطيونا هادو في زوج، هادو هما اللي قريناهم في البروغرام تاعنا. نجد هذه المعلومه في اخر النص توجور. كملت من هذه عدي بارو اون، ويعطيوك هما سوا لاني سوا يعطيوك لا دات هذه كامله. كي تعود لاني برك حط بارو اون 99، وكي تعود لا دات هذه كامله عندك لو جور لو موا اي لاني. هنا ما تحطش اون، حط بارو لو 12/2/99. هادو من الحوايج يحسبوا عليهم لي لونغ، هادوما اللي يديروا لونغ. ردوا بالكم هنا كملت نحط اون فيرغول، نروح درك نحط ليدي جينيرال دو تكست. كي يقول تكست هيستوريك ما تكسرش راسك، اكتبها كيما هكا بعد. لوتور نو دون دي انفورماسيون سور ان امبورطون ايفينمون هيستوريك. وهنا اون سيت ليفينمون هيستوريك. انا حطيت مثلا لو 8 ماي 45، بصح انت شوف عما يحكي لو تكست وحطو. اون جينيرال لو تكست راح يحكي لك على حاجه قريناها. وش هما الحوايج اللي قريناهم؟ عندك لي ديفيرون تيم اللي قريناهم اللي عندنا في الليفري. لا غير دالجيري تلقى لو تكست باج 10 و باج 45 يحكيو لك على غير دالجيري. عندك لا سوسيتي اوروبيان دالجيري، عندك لو 8 ماي 45 اون الجيري و لو 8 ماي 45 دون لو موند. وهذه تلقاها تكست باج 50 و تكست باج 47. عندك ثاني لي تكست اللي يحكيو لك على التيموانياج، سي لي تكست على سيكونس دو كول و لي تكست على سيكونس 3، سادير ديلفين بور ميموار. عندك لو فام الجيريان دون لي كون اكسيتيرا. هادو يحكيو لك على لو تيموانياج باين فيهم. عندك اون غير سون ميرسي. عندك ثاني لو رول دو لا فام الجيريان بوندون لا غير دو ليبراسيون. هادو لي ديفيرون تيم اللي طيحوا لنا عليهم. بيان كملنا لا بارتي هذه، حطيت ليدي جينيرال ولا لو تيم، نحط بوين اي جو ريفيان على ليني. نبدا ديما بليستوريان، ولا نحط لو نو تاع لوتور اللي عطاوهولي، ولا نحط لو ليكريفان، ولا نحط هاني عطيتهم لكم هنا. تحط لو نو تاع لوتور ولا لو سكريبتور ولا لينونسياتور، هادو معناها لوتور، ولا ليستوريان ولا لو ناراتور ولا لو جورناليست. اذا كان لو تكست تاعك كاتبو ان جورناليست، تقولي مادام كيف نعرف بلي ان جورناليست؟ روح لا سورس المصدر، لكن لقيتها مكتوبه جورنال ولا ماغازين، ولا تلقى مكتوبه نيميرو باغ اكزومبل 2114، هنا تعرف باللي سي ان جورنال ولا ماغازين. هنا تكتب لو جورناليست ولا تكتب ليكريفان. واذا كان هادو كل ما تفكرتهمش لو جور دو ليكزامان اكتب ايل. بصح لازم تبدا لو ريزومي تاعك بالايل ولا بالهيستوريان ولا بواحد من لي نو هادو اللي عطيتهم لك. بيان جوست تكتب هذا لي فيرب درك اللي يجيو اللي نبدا بهم كل فكره. درك انا واش راح ندير؟ راح نلخص النص لو ريزومي. بصح عن بالي بلي لي زيلاف هنا عندهم مشكل في لو فيرب اللي نحطو باه نمد الفكره. الوغ لو فيرب ديكلار كو، دي كو، انونس كو، وحط الفكره الاساسيه الاولى.
puis le scripteur rajoute que وحط الفكرة الأساسية الثانية. Ensuite, l'énonciateur affirme que وحط الفكرة الأساسية الثالثة et il dénonce tous les actes de barbarie ولا tous les actes barbares وكمل الحكاية. Enfin, l'auteur هنا هاي باينة دخلت في الفكرة الأخيرة نحط الفكرة الأخيرة par exemple rend hommage à tous ceux qui ont نكمل بيان. هنا كملت لو كونت روندو اوبجيكتيف. راح نكمل درك لا بارتي هذه باه يولي لي كريتيك. نبدا ديما لا بارتي الاخرى بامون افي. نبداها بامون افي. هي قادر تحط بيرسونيلمون ولا جو بونس كو ولا احفظ برك امون افي وتعلم كيفاه تكتبها باسكو يحاسبوك على فوت دورتوغراف. امون افي لوتور احفظها كيما راهي وحطها كيما راهي. a su faire passer son message à travers ce texte cohérent, au vocabulaire simple, riche et accessible, aux idées claires et bien organisées. Point. Je pense qu'en s'appuyant sur de forts témoignages, l'auteur a donné plus de crédibilité à son document. Crédibilité, معناها مصداقية. Bien. Alors, هنا حطيت je pense qu'en s'appuyant sur de forts témoignages qui oude le texte تاعي فيه les témoignages بصح attention قادر ما يكونش فيه les témoignages يكون فيه des statistiques. وش هما les statistiques؟ تلقاهم أرقام يمد أرقام يستشهد بأرقام. هنا نحي كلمة témoignage وحط دي ستاتيستيك كيما قادر ما تلقى ني ستاتيستيك ني témoignage. روح للاخر تاع لو تكست تلقى لو تكست تاعك تيغي من لي زارشيف. من لي زارشيف هنا تحط et en s'appuyant sur les archives l'auteur a donné plus de crédibilité à son document. Le mot crédibilité je peux le remplacer par le mot authenticité. Bien. درك نزيد نكمل لكم بلي فيرب اللي نسحقوهم في الريزومي. الوغ نبدا لو ريزومي تاعي قادر نبداه تاني بلو نون دو لوتور. انا جي بخي هنا محفوظ كاداش بيسك قريناه عندنا في البروغرام. الوغ محفوظ كاداش دي كو annonce que déclare que puis il rajoute que affirme que ensuite il dénonce. شوفوا كاين il dénonce وكاين il défend. dénonce العكس تاع défend. كي يعود il est contre les actes de barbarie. Il va dénoncer, il va être contre. Il défend, راهو يدافع. Et l'auteur enfin rend hommage à tous ceux qui ont participé à cette guerre, etc. تقدر تحط il conclut que يختم ب. ما تنساش les mots de liaison. نربط به بالفكرة الأولى بالفكرة الثانية d'abord ensuite puis après en outre également enfin en définitive. هادو تاني نستعملها في لو ريزومي. حاجة تري امبورطونط أولادي في لو ريزومي ما تكسرش راسك وتقول لازم ليدي الأولى نحطها الأولى والثانية نحطها الثانية والثالثة. لا مش لازم يكونوا أورغانيزي كيما مدهم لك لوتور. هذه هي الحاجة السهلة في لو كونت روندو اوبجيكتيف ولا كريتيك. لي زيدي ليسونسيال تهزهم الكل ومن بعد لوردر تاعهم في لو ريزومي تاعك مش لازم يكونوا ورا بعضهم. حطهم كيما تحب. بون كوراج.